يعني انتوا اشتهرتوا بالموالات، خلينا نسمع موال. احبك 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 يحبك يسوى احبك حب فلا موصوف وصفه وصفه يلي عليك مثل الذهب وصفه على اليمن يكتب الدكتور وصفه عيونك والشفايف صيدليه. اذا هو يحبك حب فلا موصوف وصفه. احبك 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 انا احبك من زمن جدك وجدي وحبي الك صادق وجدي اريد اقعد بباب قلبك وجدي بلكي ينكسر قلبك علي. مكانه وحق الما وصل واحد اي مكانه وتدرش كثر لك عندي رعد. مكانه شلت القلب صرت انت بمكانه ونبض بيك يا ميثاق نفس النبض بي. طيب يعطيكم العافيه. الله يعافيك. انا ما اعتقد ان انا حرجت في حياتي قد اليوم صراحه، بس شكرا. هذه لا هاي هدايا لك يعني. ايوه انا الله يخليكم. مصطفى الله يخليكم، تسلموا يعني.